السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله اموركم تكون يا ربي على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اليوم البنات جبت لكم هاد التحتية، خدمتها بالعقيق المهرس. ها انتم الشكل ديالها، ودرت ليها، نقرب، درت ليها ال col ديالها بحال شكل V. المهم عاطي ديكور زوين. ها انتم شفتوا، ودرت ليها هنا اللوايه في الجناب. غنقرب لكم. المهم انا اختاريت حتى نهار الشميشه باش يجي داكشي باين. وهنا التضريس درتو بالصقلي وبالحرير، ودرتو بالعقيق حتى هو كذلك. ها انتم ها الشكل ديالها كيفاش كيبان. نبعد لكم باش تشوفوا، كتبان في الصراحة رائعة، كتبان انيقه. هيا ودرت لها الملاقيه بالسنسول، حتى هي كاملة ملاقيه بالرانده. المهم مخدومة كلها باليد هذه. ها نتوما شفتوا العقيق، شوفوا الخدمة كي دايرة العقيق. كوزة مشبكه كلها بالعقيق، وكوزه مفتوحة زوقتها بالحرير وزوقتها بالصقلي. هيا شوفوا البنات، ما تنساوش les likes وما تنساوش كومونتيرات زوينين بحالكم. الله يجازيكم بخير. هانتوما شوفوا، الصراحة انا عجباتني. واش حيت انا اللي خدمتها ولا شنو؟ المهم رايكم، عطيوني الراي ديالكم فيها، واش فعلا طلعت زوينة وطلع الشكل ديال ال col ديالها زوين. انا كنتسنى الراي ديالكم تقولوا لي في ال commentaire ديالكم، وانا نوريكم الشكل الاخر عاوتاني اللي عندي. وهذه البنات عاود جوهره بسقلي، ها هي كيف ما شفتوها حتى هي كتبان ما شاء الله زوينة. هذه البنات مخدومة حتى هي بالعقيق، ال col كله مخدوم بالعقيق، وهنايا مخدومة الكوزه كاملة بالعقيق، ومزوقه وريده بالصقلي كيف ما شفتوا. غنزومي لكم باش تشوفوا الشكل ديالها. والتضريس هنا ديال الهرم، ها هو الشكل ديالو. المهم كتبان في الصراحة ما شاء الله، كتبان تحفة زوينة. ها هي الشكل ديالها من بعيد. صراحة راه حتى الالوان كيلعبوا دور، حتى اللون ملي كتغيريه الالوان تيكونوا من تيكونوا مفتوحين الصراحة تيجيو تيطلعوا ما شاء الله زوينين. هانتوما شوفوا ال col هنا بالراندا كله داير، ومخدومه كذلك حتى هي بالملاقيه الراندا. هذه راه اصلا تديري عليها الحزام، تحزمي ليها وتحضري بها هكا مناسبات. ها هي شفتوا البنات. هانتوما شوفوا الوريده بالبغيد بالصقلي البنات، شفتوها كيفاش كتجي زوينة. راه دايرة معكم البنات، بالنسبة للبنات اللي كيتعلموا الراندا وهذه، راه دايرة فيديو ديال هاد الورده هذه كيفاش كنخدمها، راه كاينه في القناة. وكاينه حتى الكوزه هكا بالعقيق، حتى هي كاينه دايرة فيديو عليها حتى هو كيفاش خدمتها. وكاينه حتى الدورات ال col كيفاش حتى هو كدوريه كيجيك بحال هاد الشكل هكا داير. وبالنسبة للناس اللي بغاو يخدموا هكا الراندا وبغاو يدفعوا ليا نخدم ليهم، راني كنخلي الرقم ديال الواتساب كنخليه في الشاشة تما، اللي بغات شي حاجة تواصل معايا وما يكون غير الخير ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونتمنى لكم، نتمنى انكم نكون خفيفة على قلبكم وما نكونش ثقيلة. وما تنساونيش البنات في les commentaires، كنقولها لكم ونعاود نقولها لكم. ودابا نشوفوا الشكل الاخر اللي معايا كاين اليوم حتى هو نيه. ها انتم ها هو الشكل الاخر، هذا حتى هو. موديل خفيف. شوفوا هنا التضريس البنات، ملاقيه حتى هي بالراندا كلها. غنحاول اني نبعد لكم باش تشوفوها. ها هي هاد الموديل هذا كنخدموه بالبرشمان. هذا مولاتو بغاتو غير هكذا بهاد الزواق هذا مثلثات. هنا.